السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بألف خير. ماما اليوم غادي ندير معكم اللوبيا، ودابا غادي نخليكم مع المقادير مع ماما. السلام عليكم، كي دايرين؟ هانيين بخير، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. انا اليوم غادي نصايب معكم الفاصوليا او اللوبيا كما تنقولها بالدارجه المغربيه. عندي هنايا نصف كيلو ديال الفاصوليا اللي بيتو في الماء باش ترطب. كنديرها في الطنجره، كنضيف عليها الماء باش كتسلق. كنضيف عليها الماء هكا، ما كنضيف لا الملح لا والو باش دغيا طيب. على هذا الشكل هذا كنديروا القياس اللي بغينا ديال الماء، وملي تسلق ونرجع لكم. ودابا ملي تسلقات كتجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، ها هي طايبه مزيان. غادي نضيف عليها العطريه ديالها. عندي هنايا مركز الطماطم، شويه د الملحه، ضمات البنقنور، اي ضمه كتفضلوها. عندي الثومه مقطعه، والعطريه هنا عندي الكمون والتحميره وشويه الخرقوم والفلفل الحار اللي تيعجبو. وكنزيد عليها زيت الزيتون، ها هي زيت الزيتون لا اقل ولا اكثر، بلا زيت المائده، حيت زيت المائده ما كتجيش بنينه. زيت العود هي اللي كتعطيها الطيبه زوينه. وصافي بلا ما تسدوا عليها، كتخليوها على هذا الشكل هذا حتى كيطيبوا دوك العناصر كاملين وكتحطوهم. ودابا غادي نعطيكم واحد الوصفه ديال اللي كتشافى من الحساسيه، يعني ضيق التنفس، اللي هو قرنفل. ها هو كناخذوه بالليل وكنديرو في الكاس، وكنزيد عليه شويه الماء، كنخليه حتى الصباح، وكنحيد منه هاد العواد هادو ديال القرنفل، وكنزيد عليهم المعلقه ديال العسل، اي عسل عندكم. الا لقيتو العسل الحر الخالص كان احسن. هكا وكندفيه، كنسخنو وتنشربو قبل الفطور ولا ملي كنبغي الناس. راه عن تجربه، راه كانت خديجه يعني جات هذيك الحساسيه ديال ضيق التنفس مده 5 سنوات وهي كتستعملو، راه تشافت الحمد لله، راه ولات لاباس. مبقاتش واخا كيجيها الرواح مبقاش كيجيها يعني صعيب كيف كانت في الاول. جربوه وردوا عليا الخبر. كيجي على هذا الشكل هذا، ملي كتزيدوا عليه العسل كيجي بحال هذا الشكل هذا، وكتشربوه مده 40 يوما بالنسبه للوليدات. اما بالنسبه للكبار غادي يستعملوه يوميا حتى كيتشافى باذن الله ان شاء الله. بهذا الشكل هذا والله يجيب الشفاء للجميع. من بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، ما كتستغرقش الوقت كثير ملي كتسلقوها المره الاولى. الى عجبتكم الوصفه ما تنساوش تشتركوا في قناه وصفات خديجه اليوميه، وديروا الاعجاب وشجعونا باش ديما توصلوا بالجديد ان شاء الله. واللي مازال ما اشترك في القناه اشترك فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.